السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لا دوزيام بارتي في هذا الكور تاع الديريفاسيون ديون فونكسيون. غادي نشوفوا الكومبليمون سور لا ديريفاسيون. من اخر غنشوفوا التكميله تاع لا ديريفاسيون على داكشي اللي درنا في السيزيام اني. دونك هادشي كامل اللي شفنا قبل، هادشي كامل اللي شفنا الا رديتو لي شنو سميت الفقره الاولى سميتها ديريفاسيون ديون فونكسيون نيميريك، ولكن هادشي كامل راه غير غابيل. من اخر هادشي من الباج الثانيه تاع الباج 11 هادشي كامل راه غير غابيل تاع السيزيام اني. دونك في هاد الفيديو هادي غادي نشوف معكم لا دوزيام بارتي اللي هي كيما اللي هي الكومبليمون سور لا ديريفاسيون. دونك لا بروميير بارتي في هاد البارتي الثانيه هي لا ديريفابيليتي اي الكونتينيويتي. دونك غادي نشوفوا بروميير بارتي. في لا فيديو الجاي ان شاء الله، هاد لا فيديو اللي ما غاديش تكون طويله، في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا لا دوزيام بارتي بي اللي غنشوفوا فيها لا ديريفي دو لا فونكسيون كومبوزي. نرجعوا دابا لا ديريفابيليتي اي كونتينيويتي. دونك اول حاجه غنشوفوا في هاد السو بارتي ا غادي نشوفوا ديك لا بروبوزيسيون. غادي نشوفوا هاد لا بروبوزيسيون ديال شنو كتقول لنا. اذا تبعوا معايا قالوا لنا سوا اف اون فونكسيون نيميريك ديفيني سور ان انترفال اي. اذا عطاونا واحد الاف، هاد الاف مالها هاد الاف فونكسيون نيميريك عدديه ديفيني سور واحد الانترفال اي. مزيان. وهاد الا هذا اي ا، هاد الا ان اليمون دو اي ا ابارتين اي. اشنو كتقول لنا لا بروبوزيسيون؟ كتقول لنا بانه الا كانت اف ديريفابل لنا في العدد ا، الور معنى اخر عندي لامبليكاسيون الور اف مالها اي كونتيني في ا. اذا لا بروبوزيسيون اش كتقول لنا؟ كتقول لنا بانه الا كانت اف ديريفابل في الا الور غادي تكون كونتيني في الا. بمعنى اخر داكشي اللي سمينا الفقره البتيتا سميناها لا ديريفابيليتي الى كونتينيويتي. في الفقره ا راه هي تما لا ديريفابيليتي الى كونتينيويتي. بمعنى اخر غادي ليو بين لا ديريفابيليتي و لا كونتينيويتي. اش كتقول لنا لا بروبوزيسيون؟ بانه الا كانت اف ديريفابل في شي بوين الور غادي تكون كونتيني في ديك البوين. مزيان لا بروبوزيسيون. نشوفوا دابا لا رومارك. لا رومارك نشوفوا شنو كتقول لنا. لا رومارك اش كتقول لنا؟ دابا السؤال في لا رومارك هو واش عندي من اخر عندي هنا لامبليكاسيون، واش عندي هنا هاد لامبليكاسيون ريسيبروك، واش عندي بمعنى اخر واش الا كانت اف كونتينيو في ا واش غادي تكون ديريفابل في ا. اذا شنو كتقول لنا لا رومارك؟ بمعنى اخر كتقول لنا بان لا ريسيبروك دو لا بروبوزيسيون سي دو سو اي فوس. بمعنى اخر هاد لا بروبوزيسيون هادي اشنو عندي هنا لامبليكاسيون اشنو هو لا ريسيبروك تاعو. دونك لا ريسيبروك هو هادي امبليك هادي. دونك لا ريسيبروك تاع هادي هو اف كونتينيو في لا الور شنو اف. تبعوا معايا راه باقي ما كملتش، باقي ما قلتش واش هاد لامبليكاسيون هو صحيحه ولا لا. دونك هذه هي لا ريسيبروك تاع هاد لامبليكاسيون. دونك الا عندي بي امبليك كيو لا ريسيبروك تاعها هو كيو امبليك بي. درت دابا كيو امبليك بي. شنو كتقول لنا رومارك؟ كتقول لنا بان هاد لا ريسيبروك هاد من اخر هاد لامبليكاسيون هادي راها فوس. نشوفوا لا كونتر اكزومبل. نشوفوا معايا لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس لا فالور ابسولو دو اكس. بمعنى اخر غناخذ هاد لا فونكسيون هادي سوا اف la fonction définie par f de x est égale à la valeur absolue de x. نشوفوا la continuité ونشوفوا la dérivabilité. نشوفوا دابا la continuité. اذا باش نكون لا كونتينيتي غنشوفوها لا كونتينيتي نديرو هنا اون زيرو. دونك باش نشوف لا كونتينيتي غنمشي نكالكولي لا ليميت كون اكس طون زيرو تاع اف دو اكس. اذا هي لا ليميت كون اكس طون زيرو تاع لا فالور ابسولو تاع اكس اللي هي زيرو غتمشي غتعوض. وشنا هي زيرو؟
شنو هي اف تاع زيرو هنايا؟ اف تاع زيرو راه هي زيرو، بمعنى اخر كتساوي اف تاع زيرو، بمعنى اخر كالكوليت لا ليميت في ا ولقيتي اف دو ا، كالكوليت لا ليميت في زيرو، دونك اشنو غنقول؟ دونك اف مالها اي كونتينيو اون زيرو. مزيان، ندوز دابا للديريفابيليتي في الزيرو. شوف دابا الديريفابيليتي في الزيرو. هنا لا ديريفابيليتي ما يمكنش نوتيلي لا ديريفابيليتي ديريكت، ضروري خصني ندير لا ديريفابيليتي اكوش ولا لا ديريفابيليتي ادروات. راه فايت درنا هادشي اللي عقلتو، فايت درنا هادشي في واحد ليكزيرسيس، الا عقلتو في هاد ليكزيرسيس فاش درنا لا ديريفابيليتي ادروات ولا ديريفابيليتي اكوش، راه درنا هاد لا فونكسيون ايتودينا لا ديريفابيليتي في الزيرو. الا عقلتو هنايا في ديك ليكزيرسيس شنو لقينا؟ لقينا بان لا ليميت كون اكس تونفير زيرو ادروات، انا اخر بغيت نيتيدي لا ديريفابيليتي ادروات دو زيرو تاع اف دو اكس موا اف دو زيرو على اكس موان زيرو. الى عقلتو شحال لقينا؟ لقينا في لا ديريفابيليتي ادروات لقينا ان، من بعد غناخد هادي غنسميها هي اف بريم ادروات في الزيرو. مزيان، ولقينا لا ليميت اغوش، بمعنى اخر الا بغيتي ايتودي لا ديريفابيليتي اغوش تاع اف دو اكس موا اف دو زيرو على اكس موان زيرو. الى عقلتو لقينا موان زان، غناخدو هاد موان زان دوك غنقولو راه ديريفابل، هنا راه ديريفابل ادروات وهذا هو لو نومبر ديريفي ادروات في الزيرو، وهنا لقيناها موان زان ابارتينا ار دونك غنقولو راه ديريفابل اغوش. وشنو هو لو نومبر ديريفي اغوش؟ هو موان زان. اذا اش كتلاحظوا هنايا؟ راه ديريفابل ادروات، ديريفابل ادروات، وهنا ديريفابل اغوش. ولكن اش كتلاحظوا بان لي نومبر ديريفي راه سون ديفيرون، دونك عندنا هنا ان ديفيرون تاع موان زان، بمعنى اخر عندنا لو نومبر ديريفي اغوش ولا لو نومبر ديريفي ادروات سون ديفيرون. دونك غنقول الور شنو؟ الور اف ني با ديريفابل في الزيرو. دوك اش كتلاحظوا هنايا؟ غنشوفوا دابا واش هاد لامبليكاسيون صحيحه، بمعنى اخر ريسيبروك تاع هادي. شوف هنا خدينا واحد ليكزومبل تاع لا فالور ابسولو دي اكس، لقيناها بانها كونتينيو في الزيرو. اذا نشوف واش هاد لامبليكاسيون صحيحه، واش لامبليكاسيون صحيحه، واش الا كانت كونتينيو في الزيرو غتكون ديريبال في الزيرو. دونك اش غتلاحظوا؟ ها هي لقينا واحد الفونكسيون اللي هي كونتينيو في الزيرو ولكن با ديريبال اون زيرو. من اخر ما هاد لامبليكاسيون هاد لامبليكاسيون راها فوس، هاد لامبليكاسيون ما عنديش. هذه هادشي اللي كتقول لنا لا رومارك. لا رومارك اش كتقول لنا؟ بانه هاد الريسيبروك تاع هادي راه اي فوس، وهادي كي دايره هادي راه فري. اذا علاش تعقلوا دابا؟ خلاصه القول دابا علاش تعقلوا؟ بانه الا كانت اف ديريفابل بشي بوين راه غادي تكون كونتينيو في ديك البوين، ولكن العكس الريسيبروك ما عنديش غلط. معنى اخر الا كانت كونتينيو واش عندي الحق نقول راه ديريفابل؟ لا، هو كونت اكزومبل، ها هي كونتينيو وني با ديريفابل. نتمنى تكونوا فهمتوا لا رومارك. واحد الحاجه بغيت نزيدها هنا دابا شنو درنا؟ شنو قالت لنا ديك لا بروبوزيسيون؟ اذا نقدر ندير بروبوزيسيون ولا نديرها ريزولتا تاع البروبوزيسيون. شنو كتقول لنا البروبوزيسيون؟ الا كانت ديريفابل في شي اليمون راه غادي تكون كونتينيو في ديك اليمون. من اخر ديك الريزولتا نقدروا نجبدوا منها واحد البروبريتي ولا واحد الريزولتا. اش كتقول لنا؟ ما كايناش ما كتبتهاش. اش غنقول سي الا كانت اف ديريفابل سور واحد لانترفال اي الور راه غادي تكون كونتينيو على داك الانترفال. الور اف مالها غادي تكون كونتينيو سور اي. من اخر لا ديريفابيليتي راه امبليك لا كونتينيتي، ولكن العكس لا. هنا بيان سور خصها تكون اف ديفيني على داك. اذا هنا اف اون فونكسيون ديفيني سير واحد لانترفال. هذيك ما نسيت ما كتبتهاش معايا. دوكا شنو الا كانت دابري داك لا بروبوزيسيون نقدروا نطوروا هادشي ونقولوا بانه الا كانت اف ديريفابل في شي انترفال الور اف راه غادي تكون كونتينيو في داك لانترفال. في لا فيديو الجايه قلت غادي نشوفوا لا ديريبي تاع لا فونكسيون كومبونزي. الا استفدتي معايا ولا لقيتي بان القناه مفيده ما تنساش تشترك في القناه، برك على ديك ابوني،
ودير جيم لا فيديو، بارطاجي مع صحابكم، والله يعاونكم وتهلاو في ريوسكم.